عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف أحوالكم يا أحبابي؟ أتمنى يا رب تكونوا بخير. أهلا ومرحبا بكم، أحمد صالح، وفي لقاء جديد في صناعة المحتوى التدريبي أو المحتوى التفاعلي إن صح التعبير في برنامج باوربوينت. الأمر لا يقتصر فقط على مضمار التدريب، بينما على العديد من المعاملات في حياتنا ووظائفنا ومعظم أعمالنا. بلقاء اليوم حبيت أني أقدم فكرة جديدة عن كيفية تصميم بروفايل خاص للشركات أو الأعمال كمقدمة فقط. هو سلايد الرئيسي كيف ممكن نحسن ناخد يعني أدنى انطباع عن استخدام الأفكار والأدوات اللي بيقدم ليها برنامج باوربوينت في تصميم سلايد افتتاحي، لكن الغرض منه هو تصميم بروفايل خاص بشركة ومنتجات وخدمات وتحليلات، يعني ومجمل الأقسام يلي تقدم ضمن الشركة أو ضمن تقارير تقدم لشركة معينة أو عن شركة معينة. فكون عم نقول بروفايل، فربما هذا البروفايل يكون مرئي، يقدم في محاضرات وندوات ويعني أي شيء من هذا القبيل، منعرف عن الشركة يلي عم نصمم هذا البروفايل لا. فاليوم رح نبدأ معكم يا حضرات في نموذج جديد، لكن باستخدام نفس الأدوات السابقة، ما عنا أي شيء جديد، لكن هي عبارة عن استخدام المخيلة لإنتاج وابتكار أفكار يعني بتخدمنا في ميادين الأعمال يلي نحن قائمين عليها. أصدقائي، قبل ما نبدأ بهذا اللقاء رح أذكركم في موضوع خدمة الانتساب بداية في القناة وبمستويات الأربعة، سواء لطلب الملفات اللي عمالي بقدمها ضمن الدروس، أو ربما تكون لطلب مشروع معين، حقيبة تدريبية، أو لمشروع تسويق لأي شيء، أو حلقة بحث، مشروع تخرج، محاضرة تدريبية، أي مشروع بتحتاج أني أساعدك وأقدم لك خدمة تصميم. فمن خلال خدمة الانتساب أحمد صالح يقدم لحضراتكم خدمة الأعمال. ثانيا، موضوع التدريب يلي أطلقناه مؤخرا هو عبارة عن دبلوم متكامل في تصميم المشاريع الاحترافية في برنامج باوربوينت. طبعا الفيديو موجود في الصفحة الرئيسية لقناة عالمكم، وراح يكون رابط أيضا موجود في صندوق الوصف لحضراتكم يلي بيحب يطلع على الإعلان ويتفضل بمشاركتنا بهذا الدبلوم. بإمكانك الحجز بأي وقت كان والتواصل معي بأي وقت كان. وأيضا تكرما الآن قبل ما نبدأ، ضغط مفتاح اللايك وترك التعليق وتعمل مشاركة لهذا الفيديو، وإذا كان في أي فكرة بتحبوا أني أغطي عنها بالشروحات بالأيام الجاي بتساعدوني بهذه الأفكار، أكيد وحتما رح أكون ممتن لحضراتكم. ولا تنسوا من زيارتي على قناة حكاية شغف، رح أكون جدا سعيد لزيارتكم ودعمكم لأحمد صالح على حكاية شغف. يلا مباشرة يا أصدقاء لحتى نبدأ مع بعض بتصميم بروفايل لشركة ضمن برنامج مايكروسوفت باوربوينت بحلة جديدة وإطلالة متميزة ورائعة. اهلا ومرحبا بكم اصدقائي مره ثانيه. مثل ما انا شايفين نحن الان على برنامج باوربوينت، ورح نبدا اليوم ان شاء الله بتصميم بروفايل مرئي لشركه. تمام. وفقط ما راح نصمم المشروع الكامل، هو فقط راح نصمم السلايد الرئيسي كمنطلق لهذا المشروع وناخذ فكره عن اقسام المشروع. طيب، الان بدايه راح أقوم بهندسة الخلفية أو اختيار أحد الألوان اللي أنا محتاج حسب الهوية البصرية للوجو، أو اللي أنت محتاجه بذوقياتك في الألوان، لا تحتكم إلى شيء محدد. خلينا نتوجه أول شيء إلى الفورمات باك جراوند، يعني إذا كان مش ظاهرة عندك أنت راح تنقر باليمين وتتوجه إلى فورمات باك جراوند، لا يعطيك مربع الحوار أو الجزء المهام الخاص في اختيار تأثيرات الخلفية. نحن راح ناخذ لون صب الخلفية، ولكن خلني أختار هذا اللون على سبيل المثال، او خلني اختار لون يلي حده لا بأس في الموضوع. هذا بداية. ثانيا، انا محتاج الصورة اللي انا اوضعها في البروفايل بحيث يكون متميزة، دقة عالية وجميلة ومعبرة عن الشركة اللي او المحتوى اللي بتقدمه الشركة، سواء كانت تقنية مثلا او تصوير او اي شيء. تمام. اللي او سيارات، رياضة، منتجات رياضية، او تغذية، تخسيس، اي شركة حاب تعمل انت بروفايل للألم، فبتاخذ افضل لقطة صورة عن الشركة او احد منتجات هذه الشركة. أنا راح أخذ هذه الصورة طبعا من مواقع تقدم لي صور المجانية، راح أختار هذه الصورة. راح نختار الآن يعني تحميل بدقة عالية، أو أنك تنقر باليمين عليها وتختار نسخ الصورة وتوجهها مباشرة إلى البرنامج. أنا بفضل دائما أني أختار التحميل بدقة العالية، وأن طال معنا يعني أمر إضافي فلا تخشم شيء. طبعا هذا الفيديو صبرا فؤادي فالهوى أقداره، آخر فيديو قدمته امبارح حكاية شغف. أتمنى تكرما ولطفا زيارتي على حكاية شغف وأعطاء الرأي
تعليقي على هذا الفيديو. طيب يلا بنرجع لموضوعنا، وبنرجع الى برنامج الباوربوينت، وبنرجع الى انسيرت اللي هي ادراج صور. وعندي صورة من هذا الجهاز، راح نقوم الآن بتحديد الصورة من مكان التحميل. هذه هي الصورة، وأنقر على مفتاح الانسيرت. كلام جميل لحد الآن. راح نصغرها شوي بهذا الشكل. الخطوة الأولى راح أتوجه إلى طبعا فورمات ومن ثم جروب اللي هي اقتطاع، وخلني أختار بنسبة 16/9 نسبة الطول إلى العرض. تمام بهذا الشكل. برجع مرة ثانية بختار من جروب مرة ثانية على هيئة شكل، وخلني أختار المستطيل ذو الزوايا المستديرة. تمام، وخلني أقلل شوي من استدارة الزوايا ويكون على سبيل المثال بهذا الشكل. رائع للغاية. تمام، الآن بقوم بتكبير الصورة يعني بعض الشيء. تمام، ومن فورمات ايضا من إليجان هي المحاذاة، بختار إليجان سنتر وإليجان ميدل، يعني محاذاة الى المنتصف والى الوسط. الان نحن الخطوة الاولى قمنا باختيار الصورة وقص واعطاء ابعاد متناسقة مع الخلفية من حيث الطول والعرض. تمام، واخر شيء اخترت الشكل ليتم اختصاص هذه الصورة على هذا الشكل. الان خلني اختار منها كنترول-D يعني نسخة ثانية، ومن انسيرت راح اختار شيب وبختار مستطيل وبقوم بتصدير مستطيل يعني على قدر مساحة الصورة. خلني اعطيه سند باك للخلف خطوة. الان راح نقوم بتحديد الشكل اولا، اضغط مفتاح الشيفت وبحدد الصورة ثانيا، وبتوجه الى قائمة الفورمات اللي هي التنسيق، ومن دمج الاشكال راح نختار التقاطع. العملية نحن قاطعنا الشكل مع الصورة وحصلنا على الشكل بنفس ابعاد الصورة، هذا هو المقصد من هذا الموضوع. تمام، بضبط المحاذاة من إليجان سنتر وإليجان ميدل. الخطوة الأولى الآن راح أعمل بعض الدرجات اللونية والحواف لحتى أنا أقوم بتزيينها وتبان معي صورة بنكهة. يعني أنا ماني محتاج الصورة تكون مثل ما هي، بدي أطبق بعض التأثيرات لحتى تكون الصورة بالخلفية واضحة وملامسة، لكن راح أضيف التكستشر اللي هو الملمس على الصورة إن صح التعبير. الآن الملمس هو بيعتبر من ناحيتين، الأول هو موضوع التعبئة، وثاني شيء هو موضوع البوردر أو الحواف. خلني أتوجه أول شيء إلى موضوع التعبئة وبختار جريديانت فيل أي تعبئة متدرجة. تعبئة متدرجة، خلني أختار النمط يكون عندي راديال اللي هو دائري، وخلني أختار الزاوية وليكن عندي مثلا اللون الأسود من هذه الزاوية. اللون الأول بتركه أسود، واللون الثاني أيضا باخده أسود. تمام، طبعا هذه الالوان حسب ذوقك، لكن انا اختار الالوان الدارك اللي هي الغامقه ان صح التعبير. بجي على اللون الثاني راح نعمل شفافيه له بهذا الشكل. طبعا نحن ما راح نزيدها كثير. تمام، اللون الاول راح نزيده شفافيه بس بنسبه اكثر من اللون الثاني، بمعنى تسليط الضوء نحن كمصممين للصور راح يكون على هذا الجزء. طبعا بامكانك انت تغير موضوع التدرجات، تقرب وتبعد تمام بالطريقه اللي بتناسبك لحتى تشوف اي كثافه واي تغطيه راح نعطي. هلا مثل ما انا شايفين يعني الالتفاف او التدرج اللي صار عندي هون تسليط الضوء على هذا الجزء من الصوره حسب تدرج اللي نحن اخذناه. طيب انا ما راح اوقف كثير على موضوع التدرجات اللونيه، اعطيت الافكار اللي انتم محتاجينها وانتم بتضبطوها عاد يعني حسب موضع الصوره. ربما يكون الجزء الرئيسي بهذا المكان او هذا المكان، فيمكن اني اتعامل مع التدرجات اللونيه حسب الكائن او المنتج البرودكت اللي راح اسلط الضوء عليه هو في مكان معين او زاويه معينه بالصوره. راح اتوجه الى اللاين، خليني انزل الاسفل شوي. هذه اللاين كمان راح اختار جريديانت فايل، جريديانت لاين وليس فايل. تمام، جريديانت لاين يعني تدرج عندي للحواف. خلني اختار فقط لونين اللي هو اللون الابيض واللون الاسود مش الابيض. طيب خلني اختار هون اللون الاسود وعندي هون اللون الابيض. عندي الويدث اللي هو العرض راح اقوم بزيادته وليكن عندي الى 3 نقاط، وليكن مثلا بحجم 3 نقاط. جميل. الآن راح اختار التدرج، خلي يكون عندي اياه بشكل مائل. نختار اللون الابيض يكون عندي اياه مثلا اللون الابيض بهذا المكان. الآن لاحظ راح انقل على التدرج الاسود ويعني يكون عندي الى الخلف، واقرب اللون الابيض مقابله كمان، بمعنى خلي يكون في عندي هون لون اسود وهون ابيض، لكن احصل على التدرج بين الاثنين وما يكون في عندي كيرف او قطع عند التدرج. خلي انقل مرة ثانية وبنرجع لعند التدرجات اللونية. تمام. طيب خلينا اوسع شوي واقرب هاد كمان. تمام. لاحظوا الجمالية اللي صارت هون، هذا اللي انا قصدته، يكون عندي تدرج بالحواف لحتى انا احصل على موضوع اللمعان في الحواف.
هيدي هي باختصار هي موضوع اللمعان بالحواف. لحد الآن الكلام جميل. بإمكاني أعمل موضوع الإضاءة العمل عليه متعارف كتير وجميل جدا، لكن بدي أعطي فكرة واحدة عنه وما أستكمل فيها. تمام، خلني أختار كنترول زائد دي يعني تكرار الشكل مرة ثانية. تمام، قبل ما أعمل أي عملية تعديل على التعبئة والبوردر خلني أتوجه إلى Insert، ومن أشكال خلني أختار شكل المستطيل، أنقر مع السحب لأرسم مستطيل، بعطي التفاف أو استدارة وليكن مثلا بهذا الشكل، نسحبه على هذا المكان. الآن بحاول إني أكبره لحتى يغطي الأجزاء الثانية، فأنا محتاج يكون عندي فقط هذا الجزء أنا أحافظ عليه من الشكل الرئيسي أو الشكل الأول. بقوم بتحديد الشكل الرئيسي، أضغط مفتاح الشيفت وبحدد الشكل المستطيل، ومن فورمات دمج الأشكال بنختار الطرح لحتى الآن يبقى معي فقط هذا الجزء. الآن بقوم بتعديل الألوان عليه، راح ألغي اللاين يعني بدون حواف، والتعبئة متدرجة، لكن راح اختار أنا بلونين اللي هو الأبيض الآن هو الأبيض راح اختار اللينر اللي هو خطي، وخلني اختار النمط يكون عندي اياه بالاعلى والاسفل. تمام، وهلا حاليا راح نرجع اللون وبختار اللون ابيض. تمام، اللون الثاني راح اختاره شفاف بنسبة تقريبا 90% يعني، وهذا راح ارجعه الخلف وبزيد كمان بشفافيته بهذا الموضوع. خلني اطبق الشكلين هون او الشكل عفوا على الشكل الثاني هون. تمام، لاحظوا الجمالية للإضاءة يلي صارت، هذا الأمر متعارف عليه بشكل جميل. رح يزداد جمالية لما أنا أعمل انعكاس. خلني أعمل دبليكيت أول شيء وبتوجه إلى الفورمات، ومن انعكاس عندي أفقي ومن ثم انعكاس عمودي، أو هو عمودي أفقي، أنا اشتغلتهم بالعكس. المهم أنا بعمل انعكاس عمودي أفقي لحتى يكون الموضوع يعني ليس ميرور، ليس انعكاس عن هذا الشكل، اللهم هو انعكاس أفقي وعمودي بنفس اللحظة. تمام، طيب لحتى يعطيني الآن التأثير الجميل أكثر كمحاكاة لتصميمنا. خلنا نتركه كون نحن اشتغلنا، لكن راح أعدل فقط الشفافية للون الثاني. هذا اللون على ما أعتقد راح نزيده نسبة 100%، وهذا أيضا راح نزيده بنسبة 100%. تمام، يعطيني الآن هذا الموضوع الجميل كتدرجات خاصة باللمعان والإضاءة. أصدقائي لحد الآن موضوعنا جميل للغاية. كل ما هو علي راح أقوم بتحديد كل هذه الأشكال الرئيسية وأضغط على مفتاح كنترول زائد جي حتى أعمل جروب. لكن قبل ما تعمل جروب نصيحتي لك توجه إلى فورمات، ومن المحاذاة أعمل ضبط محاذاة أفقية ومحاذاة عمودية. طبعا أنا هدول الشكلين خاصات حتى ما يتخربطوا معك، هدول بنعمل لهم جروب كنترول زائد جي خالصين. تمام، بنعملهم بجروب واحد لحال، وعندي كنترول زائد اي وبعمل جروب آخر بعد ما نعتمد على موضوع المحاذاة إلى السنتر وإلى ميدل، وبعدها بختار كنترول زائد جي وأصبح عندي الشكل الواحد لرسمتي متناسقة. الآن أنا بحدد عليها وبتوجه إلى التأثيرات وإلى الشادو اللي هو الظل، وخلني أختار ظل إلى هاي الناحية للأسفل لهون يعني. طبعا اللون أنا مختاره هو اللون الأسود للظل، أقلل الشفافية ونزيد البلور شوي ونعمل شوي للحجم أبعاد بحيث أنه هو يعطينا العمق أو يوضح معنا الظل. عفوا هذه الزاوية، هذا البلور. تمام، هذا الظل يضح معنا ويكون بهذا الشكل. تمام، أنا راح أقلل فقط موضوع البلور شوي والشفافية عفوا الزاوية راح أرجعها كمان، يعني محتاج يكون في عندي شوية قتامة يعني بالظل أو حدية بالظل ليكون واضح معنا بهيدي الجمالية. جميل جدا لحد الآن الموضوع الافتتاحي اللي اشتغلناه كتصميم سلايد افتتاحي. الآن راح أضيف بعض العبارات بتنسيقات معينة، وبعد نضيف الأقسام الرئيسية يلي أنا راح أنقل عليها ويتم انتقالي إلى أجزاء المشروع أو أجزاء البروفايل أنا قائم بالتعريف عليه لشركة معينة. أنا كنت مجهز بعض النصوص مباشرة، عندي هذا عنوان مثلا، كيف راح نهندس العناوين ضمن هذا المشروع. طيب خلينا نتعلم هندسة العناوين وهندسة النصوص بمثل هيك مشروع. بريزنتيشن كومباني فايل أو بروفايل عفوا هو عبارة عن بروفايل أو عرض تقديمي لبروفايل شركة، هذا باختصار ترجمته. تمام، خلني أختار عندي إياه بهذا المكان، وعندي تباعد للأحرف بهذا المكان بهذا الشكل. خلني أوسع. تمام، طيب خلني أختار أحد الألوان وليكن عندي هذا اللون، تاني واحد مناسب. تمام، بهذا الشكل يا أصدقائي وضعنا العنوان بكل بساطة.
الجميل في الموضوع أنه هذه العناوين البسيطة ليست هي الأصل أو تكون معتمدة في التصميم، فلهيك ظهورها بحدية مش وارد. خلينا نعمل الشفافية للقلم، فبتوجه إلى التكست أوبشن وبتوجه إلى الشفافية، وراح نزيد شوي بالشفافية لحتى النص يكون يعني هو موجود ومعبي وأخذ مكان، وهو ضمن الديزاين أو ضمن التصميم، لكن ليس هو النص المستهدف. تمام، لحتى يكون عيوني عليه وتركيزي عليه. اللهم هو شيء جمالي مثل أي نص أو أي جزء من أجزاء الصورة بالتصميم. نفس النص، خليني أرجع أكرره مرة ثانية. هو لو عندك أنت النص آخر، هو اختار كنترول زائد دي، نسحب النص عندي إياه لهون، راح نصغر حجم الخط شوي. تمام، يعني فقط هذه مثل ما حكيت هي عبارة عن جماليات، عبارة عن جماليات. جميل جدا يكون موضع النص بهذا المكان. طيب الآن في عندي كمان اسمي مثلا مصمم المشروع أو مقدم من قبل فلان. طبعا أنا كيف أعمل نص عمودي؟ الأمر مو صعب، يعني فقط بعد ما تكتب من خلال التكست بوكس أي مربع نص موجود في عندك هون اتجاه النص، بتختار اتجاه عمودي يعني نازل بنزول أو طالع بطلوع. الأمر اللي أنت بترغب له بالتصميم. على العموم خلني أختار تصغير حجم الخط، وبختار توسيط، هذه توسيط، وبختار اللون، وبتوجه الى التكست اوبشن، وراح نعمل شفافيه اللي تكلمنا عنها شوي. تمام، ونضيف الاسم بهذا المكان يا اصدقائي. تمام، بكل بساطه. الان انا قمت بتزيين الاشياء الرئيسيه بالتصميم. يمكن هذا اخذناه على اليمين شوي، خلني ارجعه للخلف يعطي جماليه اكثر. كلام جميل لحد الان بعد ما قمنا بهذا التصميم لهذه النقطه. الآن بدي أضع الأقسام الخاصة بالمشروع، الأقسام الخاصة بالمشروع اللي أنا راح أنقر عليها، ويتم يعني أخذي أو نقلي مباشرة إلى أقسام المشروع. ربما تعرض بروفايلك أنت على مثلا مندوبي مبيعات، ربما يكون الشركات أجنبية بغض النظر عن اللغة، فأنت تحتاج إلى عرض البروفايل لشركتك بأكثر من لغة. فلهيك أنا أنصح بأنك، وأن الموضوع هو عذبك، لكن بالأخير إحنا عم نشتغل لأجل العمل ولأجل الأعمال. تمام؟ طيب، فلهيك يعني لا حد يزعل من كثافة العمل. بكل ما تعبت حالك أكتر شوي وأعطيت تفاصيل أكتر، بقدر ما وصلت رسالتك بالطريقة الصح وللناس الصح. تمام، بتخيل انه حد تركي الان مثلا رح يشاهد هذا التقرير وانا مظبطه باللغه العربيه مثلا او الفرنسيه او الروسيه، فاول ما راح منه مضطر يدرس لغات تفهم علي، فانا لازم اهيئ له السبل اللي انا اوصل له رسالتي من خلال تعريفي عن الشركه. تمام، خلني اكتب على سبيل المثال عندي هون AR، يعني راح اقدم باللغه العربيه مثلا. اللي بيحب انه يشوف التقرير باللغه العربيه تمام، بامكانه يشوف التقرير باللغه العربيه. بختار كنترول زائد دي، عندي مثلا اللغة مثلا TR اللي هي التركية، وكنترول زائد دي مثلا، وبضيف اللغات اللي انت محتاجهم، مثلا FR اللغة الفرنسية. تمام، وبتضيف انت اللغات اللي انت محتاجهم، تعمل بروفايل على اساسه. انت رح تتعرض لمين من الناس. تمام، ففيك مثل ما حكيت تضيف اللغات الخاصة لهم. خليني احدد ثلاثة مع بعض البعض، ومن فورمات بنختار توزيع افقي او توزيع عمودي. هذا توزيع عمودي وعندي توزيع افقي. تمام، لحتى توزيع عمودي عفوا وافقي، لحتى نحن نضبط الفروقات بين او المسافات بين الاشكال لمربعات النصوص. رح نختار بولد، هذه عبارة عن خطوط رئيسية، فرح نختار بولد لها ونغير لون الخط الى لون يعني يعطيني اكثر ظهور واكثر حديه، بس مش اللون الابيض، لان احنا الان بعيدين عن موضوع اللون الابيض. تمام، طيب لاحظ الفرق بين هذا النص وهذا النص. هذا النص رئيسي، الاصل انه هو يشد الانتباه ويتم النقر عليه. بمعنى هذه الازرار هي اللي عرض البروفايل باي لغه بيحب، او بيحب المحاضر او المعرف عن هذه الشركه يعرض بروفايل الشركه بهذه اللغه. الآن راح أخذ بعض النصوص الرئيسية كأقسام، يعني كأقسام للبروفايل لمعظم الشركات يعني. تمام، طيب على سبيل المثال خلينا نرتب شوي شوي. عندي about اللي هي حول الشركة، عندي داتا بيس ربما يكون في عندي التقارير أو جداول بيانات بحب إني أعرضها. عندي السيرفايسز هي موضوع الخدمات، وعندنا الاناليتكس هي موضوع الاحصائيات، وعندي الورك اوتس هي موضوع التدريبات اللي بتقدمها ربما المؤسسه، وعندي الكونتاكت اس لصفحات التواصل ومواضيع التواصل وما شابه ذلك. الان راح اقوم بتحديد الكل بهذا الشكل. راح نصغر حجم الخط يعني بما يتناسب. الموضوع جميل لا باس فيه.
الآن راح أعمل شوية ترتيب وبعدها نضبط المحاذاة من خلال الأوامر اللي بيقدم لي اياها البرنامج. تمام، عفوا. طيب بس أنا أصغر مربعات النص شوي. تمام، هذه العناوين الرئيسية أو هي التبويبات الرئيسية للبروفايل اللي أنا شغال عليه لهذه الشركة، أو أقسام البروفايل. يعني اللي بحب الآن يعني ربما شركة تطلب مني البروفايل فأنا أقوم بإرسال هذا الملف، فهي عندها الحرية بالتجوال ضمن أقسام البروفايل، تتوجه على تدريبات، على التحليلات، جداول البيانات، هي حرة. بتوجه إلى فورمات، بنختار نحن هون توزيع أفقي وتوزيع عمودي بهذا الشكل. وإذا حبيت أعمل محاذاة توب إلى الأعلى فصاروا الكل على صفحة واحدة والتباعد في مسافات أيضا واحدة. خلني أنقر وأسحب أضعهم بهذا المكان. جميل للغاية. هذه العناوين الرئيسية وهذه اللغات اللي راح ينعرض فيها التقرير بشكل رئيسي. فقط أنا محتاج أني أنا أصغر شوي من حجم الخط هون، يعطي جمالية أكثر وانسيابية أكثر أو لياقة أكثر حتى مقابل موضوع نصوص اللي هنا هون. تمام يا أصدقاء، بهذا الشكل أنا بكون قمت بتصميم الأمور الرئيسية. صف عندي موضوع مثلا اسم الشركة، أني أضعه بتصميم جميل وأعمل له عنوان، أعمل نبذة تكتب على الشاشة الرئيسية، والأمر كان هو محاكي إلى واجهات اللي بنشوفها لأغلب المواقع والمنتديات، بيكون بتصاميم فعلا وحقا جميلة. كيف ممكن نعمل هذا الموضوع؟ راح أختار انسيرت، نختار تكست بوكس وبكتب النص الخاص بعنوان الشركة، وليكن عندي أنا هون شركة الخطيب، وخلني نختار حجم الخط كبير. تمام، بختار حجم الخط يكون كبير القلم، نختار بولد وبنكبر حجم الخط. تمام، لأنه هذا عبارة عن عنوان رئيسي، عنوان رئيسي تمام على الشركة، فلازم يكون مستهدف ومعروف الشركة بالضبط. عفوا تمام. خلني اختار توسيط، اختار اللون الأخف درجة وليكن عندي هذا اللون. تمام، اضعه بهذا المكان. نتوجه الى انسيرت وناخذ مربع نص اخر. خلينا نكتب المعادله اللي هي عباره عن تساوي رند، وبفتح قوس وبسكر قوس وبنقول له انتر، هو يعطيني نصوص افتراضيه مثل ما انا شايف بالضبط. خلني الون النصوص اول شيء مشان يوضح لكم. تمام، يعطيني فقرات. البرنامج بيساعدني بتقديم، انا راح اخذ فقره واحده فقط. تمام، راح نصغر حجم الخط. تمام، هي عبارة عن فقرة تعريفية فقط، أو هي يعني إذا كنت أنا بحب أني أكتب فقرة تعريفية عن الشركة. تمام يا أصدقائي، يكون معنا بهذا الشكل، عفوا تكون معنا بهذا الشكل. إذا حبيت نعمل بعض التباعد لحتى النص يكون نوعا ما مقروء بطريقة أفضل فلا بأس ولا ضير في الموضوع. تمام، موضوع البرنامج بيساعدني. جميل للغاية. الآن راح أتوجه إلى insert. خلني اختار شيبس اللي هي اشكال، نختار مستطيل كمان ذو الزوايا المستديره، وبنقر مع السحب لارسم مستطيل. بزيد شوي بالتفاف الزوايا اللي هون حتى يصيروا عندي انصاف دوائر، وبختار احد الانماط الجاهزه. في عندي هذا النمط اللون الاسود، يعني انا ما محتاج اشتغله لان هو نمط جاهز ضمن البرنامج. هذا هو مثلا تدرجات لونيه لألم. اذا احب اني انا اعدل التدرجات من هذا المكان يمين ويسار واعلى واسفل، فالموضوع متاح، يعني ليس بالصعب انك تعدل على اي تدرج موجود ضمن البرنامج. تمام، طيب خلينا نختار لاين حدود، وتكون معي الحدود مثلا باللون الابيض او بنفس الالوان اللي انا كنت مختارها. تمام، لا يعطيني نمط الاضاءه يعني على الحواف المفتاح، ويكون معي بهذا الشكل. اذا حبيت انك تعمل كمان ظل من المنتصف، ظل، وتختار كمان احد الالوان كمان وتزيد البلور، الموضوع يزيد جماليه ويعطيك على نمط الاضاءه، يعني مثل ما حكيت هيك بيعطيك طبعا كثافه. الان راح نزيد شفافيه لحتى الموضوع فقط يكون على هيئه مفتاح مضاء. راح ننقر باليمين وبنعطي edit text اللي هي تحرير النصوص، وبكتب كلمة more. تمام، طبعا هي للمزيد او اكثر او ما شابه ذلك. اللي بيحب يعني يقرا اكثر ويتابع اكثر عن تعريف الشركه، ربما نخصص لها سلايد لحال، فبامكانه ينقر على هذا المفتاح ويقرا عن تعريف الشركه وتاريخها انتشارها وما شابه ذلك، اي معلومات نظريه عن الشركه، وليس الموضوع الخدمات والتدريبات او الاشياء اللي بتقدمها الشركه، اللهم كتعريف. تمام، ربما تذكر هذا الموضوع. خلي فقط اختار اللون. راح نتوجه الى insert. اختار من الاشكال اسهم، وليكن عندي مثلا سهم. هذا سهم، بنقر مع السحب وبرسم. طبعا انا بضغط مفتاح الشيفت لحتى يكون عندي افقي بشكل كامل.
اختار اللون اللي له بنفس الالوان، وربما انك تعمل زيادة بالكثافة او بعرض الخط يعني. تمام، وبنسحبه لعندي على هذا المكان. تمام يا أصدقائي، لحتى يعبر أنه في عندي شيء بهذا المكان يعبر كمفتاح، لما الزائر ينقر عليه ينقلنا إلى صفحة ثانية فيها مور، لحتى فيها شروحات وتفصيل أو ربما صوريات عن الشركة، بمعنى لقراءة المزيد، هذا إن صح التعبير. خلني أختار الآن الدوبليكيت أو نسخة ثانية للعنوان، نسخة ثانية للعنوان، ونزينه بطريقة جمالية نختم فيها هذا العرض إن شاء الله. فبعد ما أختار هذا الاسم او اكتب الاسم، خلينا نعطي تكبير لحجم الخط، نكبر حجم الخط الى مقاس يتناسب، اضغط كنترول مع الشيفت طبعا بوسع من الجهتين، نختار كمان تكبير حتة اضافية، جميل للغاية. تمام، خليني اختار من محاذاة الى الوسط حتى يكون معي في الوسط. تمام، وبنعطي اون سند تو باك، ارسال الى الخلفية، ومن تكست اوبشن بنعمل شفافية لقاله بين التعبئة، نصي كأنه شفاف لحتى نظهره بهيدي الجمالية. بننتقل الآن إلى التأثيرات. تمام، وبنختار ظل، يعني أي ظل، نقلل شفافية شوي. تمام، فقط نحن نضع يعني شيء حواف موجودة على حواف الأحرف. هذا الموضوع يعطي جمالية بشكل عميق للبروفايل أنت شغال عليه لمشروعك أو للشركة بالعموم. موضوع الخلفية، نحن لو نزيد اللون الخلفية شوي لحتى وضحت معي الألوان بالخلفية بشكل أجمل وشكل أروق. تمام إن صح التعبير. الآن نحن لو شغلنا عرض تقديمي راح يكون البروفايل التعريفي للشركة راح يكون بهذا التصميم وهذه الجمالية. ربما نضيف لمسة أخيرة، خليني أتوجه إلى Insert Shapes، وبختار كمان المستطيل ذو الزوايا المستديرة، بنقر مع السحب ليكون معي مثلا بهذا الشكل، خلي يكون معي فقط لهون بكفيني. تمام، بنزيد وراح نزيد للأعلى. تمام، وخلني اختار من إليجان سنتر فقط. تمام، بس انا بتحتاج يكون عندي للأعلى. بختار بدون التعبئة، وخط الرسم يكون من نفس الألوان انا كنت مختارة، هي نفس الألوان. تمام، هذا خط الرسم، هذا اللاين، وبنعمل شفافية لخط الرسم، وبنعطي حاليا سند تو باك يعني ارسال للخلفيه. تمام، انا محتاج فقط هذا الجزء هو اللي يظهر بالاعلى، اعلى تزيينة النص او النص اللي كاتبينه نحن بالاعلى. الان نحن لو شغلنا العرض التقديمي راح يكون البروفايل المرئي او الشاشه الافتتاحيه لبروفايل تعريفي عن شركه، راح يكون بهذا الجماليه وبهيدي البساطه يا اصدقائي. وبتلاحظوا نحن ما استخدمنا اي شيء من خارج البرنامج غير الصوره اللي نحن محتاجينها، وكل هذه الامكانيات من ضمن البرنامج. وانا باكد لكم طبعا الموضوع عدا موضوع الالوان، طبعا الالوان هذه حتى يمكن صناعتها ضمن اي اصدار من اصدارات الاوفيس. تمام، بمعنى ان هذا البروفايل قادر انك تصممه على اي اصدار من اصدارات اوفيس، لان احنا ما استخدمنا ميزه الدمج غير فقط في موضوع الاضاءات. بامكانك تحصل على اي شكل قريب ضمن الاشكال الموجوده، وما تلجا الى عمليه الدمج الاشكال او ميزه دمج الاشكال. اتمنى ان شاء الله اكون بهذا اللقاء قدمت لحضراتكم الشيء الجميل والنافع واللائق فيكم. فتكرما لا تنسوا احمد صالح من التفاعل والدعم، فوجودكم هو المحرك الرئيسي لحتى اقدم المزيد بصراحه. فانتم مجتمع عالمكم وانتم احباب القلب، فاتمنى تبقوا دائما رياحين لقناه عالمكم، وضلوا بالف خير، وعلى دوام الحال ضلوا بافضل حال ان شاء الله. اترككم في رعايه الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.